في وصفة تاعنا اليوم حبيت نشارك معكم mini cake محشو بكريمة بزاف بنينة. يلا نشوفوا مع بعض الوصفة. في récipient درت زوج حبات بيض اللي يكونوا بدرجة حرارة الغرفة، رشة ملح، مغرف صغيرة تاع la vanille ونص كاس تاع سكر. نخلط الكل مع بعض حتى نحس انه ذاك السكر ذاب. نزيد نضيفوا نص كاس تاع زيت، علبة تاع ياغورت اي ذوق حبيتو كما تقدروا ديروا ياغورت طبيعي، ونص كاس تاع حليب. نخلط الكل مع بعض ونبدا نضيف في الفرينة مع كيس تاع خميره حتى نتحصلوا على قوام تاع الكيك، ما يكونش ثقيل بزاف وما يكونش خفيف بزاف. نكونوا déjà شعلنا الفرن تاعنا على 180 درجه، لازم يكون مسخن مسبقا. ونروح نجيبوا les moules تاعنا تاع les mini cakes اللي كنا دهناهم بالزيت ولا بالزبده ورشين عليهم الفرينة، ما نعمروهمش كامل حتى الفوق، انا عارفين بلي دايرين الخميره. وهذو هما بعد ما طابولي. نخليهم حتى يبردوا ومن بعد نفتحهم فتحه بهذا الشكل. ونروح طلعت كريمة الشونتيي، علبة تاع ياغورت مع علبة تاع بودره الشونتيي، نطلعهم مليح ونضيفهم في هذيك الحفرة. والكيك هذاك اللي نحيته رحت رحيته مع شوية كاوكاو و غلقتو بهم بهذا الشكل، والتزيين لكم الاختيار. وهذو هما les mini cakes تاعنا يجونا بزاف بنان، بهذيك الحشو ولا بهذيك الكريمة تجي بزاف بنينه. نتمنى تجربوهم ينالوا اعجابكم. الا حبيتوا الوصفة بالتفصيل تلقاوها في قناتي Cuisine DZ.